السلام عليكم البنات، السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. المهم اليوم خارجه مع جيراني اليوم بحال العائله ديالي، في الصراحه الله ما بقيتش كنعتبرهم، راه قلتها لكم ماشي جيران ديالي، العائله ديالي. المهم داوني دابا اليوم جيت في البحر، كيف ما كتشوفوا هاد البلاصه كاين هنا هاد الشلال، واحد المناظر رائعه ما نقولكمش ما شاء الله. ديال الطياره المناظر هذه جميله جدا هنايا، مناظر رائعه الصراحه ديال الله. المهم دابا غادي نهبط تحت صراحه هبطات محفصه، ها هي كيف ما كتشوفوا حفيصه ها هي، والمناظر ها هما، شو تبارك الله المياه، هذا الجو غزال تبارك الله، شو تبارك الله. المهم هذا المعدن تاع الشلال كيكب هنايا في البحر. كنت بغيت البنات ننقز هنايا في هذه البلاصه هذه باش نصور لكم ديك البلاصه من هي، ولكن ما خلاناش، قال لك ممنوع هنايا باش تهبطوا لهنايا. دابا غندي ندوزو من الجهه الاخرى. المهم هانتوما كتشوفوا يا بنات المناظر كيفاش دايرين، المناظر غزالين هنايا، واحد الهواء ما نقول لكمش، رائعه جدا والله العظيم. شوفوا هاد الطياره كدوز قريبا على راسنا هانتوما الله يوصل المسافرين على خير. هذا من هنا البنات الشلال اللي كيكب في البحر، من هاد الجهه هذا كيجي من هنايا تيكب في البحر. لا ربي بغيت نشد غير حفصه ولينا على داك الدجاج. شنو داروا في الدجاج عباد الله؟ شوفوا البنات، شوفوا اش دايرين، شوفوا لينا وحفصه. ندور لكم كاميرا غتشوفوا عاد. ويلي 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 استغفر الله العظيم، اش دارت في البطه ديال الناس. لينا راه وحده لهي لينا راه شو لينا تا هي عندك هذيك بغات تعض حفصه هذيك وق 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 وق. هذه قيتش كرك ما قيتش حفصه كترحب بيك صافي بنتي، وصافي ما تمرتيها، صافي حفصه ما تعيقيش عليها. صافي حفصه هذا هو المتاع ديالها هنا. صافي شوفوا واش دايره، شو لينا ثاني اش كدير. حفصه صافي غيجريو علينا بنتي، صافي حفصه يا زخ يورو المش. شوف المهم البنات واحد البطه مسكينه، هذيك البطه البيضه محيت صحيحه ما كتجريش. حفصه عياتها مسكينه. صافي يا حفصه اجي الله يرضي عليك، شو اللوين حتى هي هانتي. حفصه صافي هذا النهار ديال حفصه وديال لينا هانتوما تشوفوا ما شاء الله عليهم. لقاو البط راسيم تشكيور مسيزه هذا. حفصه لينا قالت لها شدي ليا في يدي راه كنخاف. صافي اجي وبركه، اجي وراه تسلعتوها اجي. كما كتشوفوا تبارك الله الشلال هنايا رائع جدا. عبروا هذوك اللي تحت كيتموسقوا مع راسهم تمايا. ها انتم شفتوا شو المناظر تبارك الله، والجو بارد. انتم يا بنات شوفوا تبارك الله مناظر رائعه جدا. هذا الجو رائع والبروده الصراحه ديال الله، وريحه البحر ريحه البحر رائعه. اجمل حاجه وهي الريحه ديال البحر الصراحه بالله، كتريح النفس والله العظيم.
انا ما كرهتش البنات نهبط راه فين كاينه هذيك الحجره. انا غنقرب لكم هنايا. عاد بان ليا دابا واحد تما، والله قبيله ما كان يبان ليا. تقربت بالتليفون البنات عاد كيبان ليا تما. بسم الله الرحمن الرحيم. ناري داك الهوا ديال الشلال كيضرب عليه. سعداتك اخويا، سعداتك سعداتك سعداتك. شو تبارك الله على منظر غزال غزال البنات، والله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله الرحمن ما شاء الله. حفصه هي قالت لك انا صوريني. يا بنتي اجي نصورك. كنت انا مقربه التليفون. حفصه راه كتشرب الماء. بالصحه والراحه بنتي. سيف دم. شوفوا البنات، شوفوا الحفيصه كتشوفوا البنات. هنا غير الصداع ديال الطيارات حيت كيدوزو حاضرين. الدنيا عامره كيف ما كتشوفوا كيجيو هنايا مع العشيه. تبارك الله. تبا كوردا هادي قال يا قلاشمه. موسق مع راسو. Sabes que ya te he encontrado mi mundo tengo que bailar contigo si va tu mirada ya estaba llamándome هاي كارما. هادي كيتشوينة هادي. شو الشيخة حفصة راه قالك تلقي لي الشعر. الشيخة الحمد لله. يلا شطحي. Evet sen de oyna hadi. يلا حفصة. صافي تلفت حفصة ما باغية كاع تشطح. المهم كما شفتوا البنات هذه هي المناظر من هنايا مع العشيه. مناظر جميله في الصراحه ديال الله. بقى كيطيح الظلام دابا. حفصه راه طلقت الشعر سيدي والحاله راه قالك باغا تشطح. يلا شطحي. انت عندك الطيحي. حفصة ما ساقياش باش طيح. واه هي ناري. يوك باركا كدا ميس. سولا ما بيني لطفا يا تار. شوف حفصة اش دايره في البارك اليوم. سيدي يا سيدي ما عيات. Hadi. Uli. Nasıl? Bak kardeş nasıl çıkıyor? Sen de Ha Hafsa ولينا. زيدي لينا زيدي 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 حفصة. لينا. يلا زيدوا يلا. Hadi babacığım. Ben seni bekliyorum hadi. Tamam. Hadi kimse yok hadi. Kimse yok Elif. Kimse yok hadi atabilirsin. Hadi Elif ben seni bekliyorum. حفصة ما بغاتش تهبط كاع. انتي هابطه المجنونه. هي جايه. شوفوا لينا وحفصه اش دايرين في البارك ما شاء الله عليهم. يا البنات الناس كلشي جايبين هنا وليداتهم. ها اللي كيهبط جهه البحر، ها اللي كيجيبوا وليداتو هنايا للبارك هنايا كيلعبوا في البارك. لينا غادي تجي دابا. لينا ما قدي ما كنلقاهاش كطير هي جايه. المهم البنات يلا دابا رجعت للدار تقريبا هذه واحد 10 ديال الدقائق. درت التليفون شويه كيتشارجا
وبغيت نكمل لكم النهايه ديال الفيديو لان في الزنقه ما بقاليش لاصار، داكشي علاش ما كملتش. المهم درنا الحمد لله وتعشينا على برا. تعشيت مع الجيران ديالي الله يخلف عليهم والله يكثر خيرهم. المهم داوني خرجوني ساراوني وعشاوني وردوني للدار. المهم الله يخلف عليهم الله يكثر خيرهم، كنشكرهم بزاف. وكسميتو بغيت نقول لكم واحد الحاجه، كنت باغا نصور لكم زعما كلشي ولكن التليفون ديالي خوا من لاسارج. عندي هاد التليفون مني كتبقى فيه غير شويه ديال السارج فما كيبقاش يصور لا فيديوهات، ما عرفتش علاش، لان كيبقى يخرج الضبابه في الفيديوهات، داكشي علاش ما كملتش لكم. المهم انا قلت لكم يلا دخلنا دابا واحد 10 ديال الدقائق، درتو كيتشارجا واحد شويه وقلت غندير النهايه ديال الفيديو عاد نبدل حويجاتي، ماشي تا نبدل حويجاتي وعاد نقول لكم انا راه النهايه راني. المهم ما حدني بحال هكا ندير النهايه. وحاجه اخرى بغيت نقول لكم شكرا لكم بزاف، شكرا لكم بزاف اخوتي وخواتاتي، شكرا لكم على الدعم ديالكم، شكرا لكم على لي كومونتير ديالكم الزوينه وعلى التشجيعات ديالكم اللي خطيكم عليا. وكنتمنى تبقاو دائما مدعميني ودائما مشجعيني لحقاش محتاجه للدعم ومحتاجه للتشجيع. وشكرا لكم بزاف. وخواتاتي انا كنبوسكم بوسه كبيره من عندي، وخوتي تحيه لكم وشكرا لكم والله يجازيكم بالخير. والى فيديو لاحق ان شاء الله يا ربي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.